واخا توصل سن 40 غادي تبغي تبدا حياتك جديدة، ما كتكملوش، مثلا ما كتكملش في العلاقة الاولى ديالك ولا في الزواج الاول، ولا كتسمحوا حتى في الولاد، الله يستر. ماشي تسمحوا فيهم ولكن تقولوا سنة الحياة هي هذه. كيبغيو يعيشوا ويبداو صفحة جديدة. النساء 7 دخل. شوف اخويا، مول 7 كيكون لاباس عليه، كذب عليكم صحاب ارقام 7 ولا اللي عنده الكود 7 ولا كيكونوا من اصحاب الثروات. غادي تتلقى عنده 7 في الشهر، ولا كيكونوا مثقفين كيعرفوا اختي يتعاملوا في الحياة. رقم 7 هو رقم زوين بزاف، ماشي كيتسمى رقم ديال الخير، ماشي رقم منحوس. 7 هو، شوف عندكم 7 و3 كيتسموا ارقام الخير في الكودات. 7 و3 كيتسموا رقم الخير بزاف، وزيد عليهم 9. 7 و3 و9 هادو مثلا كيتسموا ارقام الخير. يكون بنادم فيه الخير، كيبغي الخير، كيجيه الخير. كاينين ارقام النحس، كاينين ارقام النحس كتدي بنادم غير النحوسات في حياته، هما ارقام زحل. الرقم ديال زحل مثلا اللي هو رقم 8، اللي عنده الكود 8 كتكونوا من الناس اللي دازوا عليكم الازمات في حياتكم. ماشي نتوما مناحيس، ما تفهمونيش غلط، ولكن كنتو كطيحوا مثلا طيحات خايبين في حياتكم. بنادم هادو اختي الا عاودوا لكم شي قصة يقولوا لكم راه حنا شفنا الموت، مثلا شافوا الموت بعينيهم، ومن بعد بحال كتب ليهم ربي عمر جديد. هما هادو مثلا كيشوفوا الموت بعينيهم، كيبغيو الناس يقتلوهم يأذيوهم، عندهم مثلا الحياة كتكون جحيم. الناس ديال 8 مساكن كيكونوا تابعينهم النحوسات. كذب عليكم اختي، شوفوا جمعوا الكود ديالكم ولا لقيتوه 8، ونتحدى اي واحد يقول لي لا هادشي ما كاينش. كتكونوا ناس مثلا قاسيتو بزاف وعانيتو وطراو لكم افلام بحال داكشي ديال الافلام الامريكانيه اختي اللي كيطراو ليهم، كيتبعوهم مثلا مافيات يقتلوهم، ولا الناس العديان يسمموهم، ولا شي وحده باغا تسحر ليه، باغا توكلو لسان الحمار، باغا تبخرو بمخ الضبع. كيتلاقاو مع الناس لا خايبين في حياتهم هادو مساكن، تبعهم النحس. كذب عليكم، الناس اللي عندهم رقم 8 تبعهم النحس، ماشي هما مناحيس، النحس تبعهم. هذا هو الواقع. كيبغيو يديروا لاباس، كيبغيو الدنيا حتى هما، نكذب عليكم كيبغيو حتى هما الدنيا، كيبغيو كيكونوا طموحين، كيبغيو يديروا المشاريع، كيبغيو يوصلوا بعيد، ولكن باش يوصلوا هادشي اللي قلتي كاين. شوفوا اختي الله يجيب اللي يقول الحق. ها هو السيد قال له عنده رقم 8، ونتحدى اي واحد يقول العكس، يكون عنده رقم 8 ويقول لك لا انا كانت حياتي الحمد لله بخير، وديما كنت كنلقى اللي يعاونني، وديما بخير، وديما هادو مساكن. حتى الا وصلوا لداكشي، شوفوا فاش كتشوفوهم وصلوا لشي حاجة وصلوها مثلا، كان طريقهم كله شوك، ما وصلوش ديك الحاجة غير هكاك. non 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 non، ما تقولوا لياش. الناس اللي عندهم زحل، اللي عندهم الكود ديالهم 8، كان طريقهم كله شوك، سبحان الله. عندهم الطاقة ديال الزحل، كل واحد والظروف ديالو. المهم واخا كاع يكونوا من الناس اللي لاباس عليهم ولا عنده رق زحل صعيب صعيب، واخا يكونوا مثلا ماشي غير الفلوس هي المشكل، شي مرة كيكونوا برجوازيين وعندهم هاد الارقام كيعيشوا التعاسة. كيعيشوا المشاكل في حياتهم. اما اللي عنده 7 هو رقم زوين، اللي عنده 7 هو رقم زوين، كيعيش الحياة، كيعيش حياة عائلية مزيانه، كيتزوج مزيان، ما كيلاقيهش ربي مع الناس الخايبين، ما كيجيوهش المشاكل في حياته بزاف، كيكون انسان مثلا خالي من ما تابعينهش النحوسات. بنادم اللي عنده 7 بحال مثلا العيالات ولا الرجال اللي عندهم رقم 3 في الكود، بحال نتيا ياسمين مثلا، كيجيب الله اللي يخرجكم مثلا، اللي يدير فيكم الخير، كيجيب ربي مثلا ديما اللي ينقذكم، واخا يكونوا ما عوالينش هما، يكونوا تزادوا في شي بيئة كاع ما يقدروا يديروا تما والو وما يقدروش يحققوا الاهداف ديالهم، كيجيب ربي اللي ينقذهم، يمشيو لبلايص واعرين، يبنيو الطموح ديالهم، يديروا الفلوس، يعيشوا مزيان. بحال قلتي كيسخر لكم الله الناس اللي يجيو يديروا فيكم نتوما الخير ويعطوكم اللي بغيتو. هادو هما الناس اللي عندكم رقم المشتري، عندكم رقم المشتري ديما. مثلا ربي غيصيفط لكم شي واحد يغير لكم حياتكم، واخا تكونوا من الناس اللي ما قراو، ما عاشوا في بيئة زوينة، ما مثلا ماشي من شي عائلة لاباس عليها، ولكن غادي تعيشوا الجاه، حيت كيتلاقاو مع الناس اللي كيخليوكم انكم يطلعوكم، حيت هذا رقم قوي، رقم الهرم، رقم المشتري. كيكونوا ناس عندهم طاقات واعرين، وكيجيب ربي اللي يدير فيهم الخير ويعيشوا مزيان. بحال الناس كيحبوهم ديما، مثلا عندهم الزهر مع الناس ولا مع الازواج ديالهم، ولا كيعيشوا مفطحين، حتى ما كيخصهم حتى خير. كذب عليكم.